عليكم، نهاركم مبروك. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. اليوم غادي نشارك معكم، عندي واحد الطلبيه ديال 4 دجاجات محمرين، وقلت علاش ما نشاركش معكم الطريقة. ندوزو على بركة الله. هنايا راني جمعت العطريه، انا نقول لكم شنو فيها. فيها البزار، سكينجبير، الخرقوم البلدي، طويمه ديال الزعفران، درت واحد الشويجات، معلقه ديال القزبر يابس، شوية ديال بسيبيسه وقع قلة، الثومه، هذاك اللب ديال الحامض المصير، واحد نص حامضه معصره، ودرت شوية ديال الهريسه وقريصه د الملحة. وغادي نخلط هذا الشيء وغادي نشرمل الدجاج. صافي انا شرملت الدجاج كما تتشوفوا. ها نتوما يعني راه دخلت ليه العطريه من داخل في الفخيطات كما تتشوفوا. صافي دابا غنخليه يترقد واحد الساعة، ولا دابا شحال في الساعة؟ يلاه 9، لان الطلبيه غتخرج حتى 3. صافي ترقد مزيان. من بعد ما غسلتو البارح في الليل بالحامض وبالخل والملحه، غسلته مزيان وكلشي، خليته يتسقطر، بات في الثلاجة، يعني صباح ناشف ما فيه حتى شي حاجة، غادي يجي شارب لقامه هو هذاك.